عظيما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملاء الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا أيها المستمعون، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليها القصر الإسلامي، إنها مقياس الصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وصيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب وقرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تسوق الأفكار السليمة، إنها تهذب النفوس الخبيثة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا أيها الناس، لها منافع جسيمة، لها فوائد غزيرة. يا أيها المستمعون، ناهيكم بأهميتها أن الصوم واحد والزكاة واحدة والحج واحد وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلاة الخمسة، هذه صلاة الجمعة، هذه صلاة الخوف، هذه صلاة العيدين، هذه صلاة الجنازة، هذه صلاة المريض، هذه صلاة السفر. يا أيها المسلمون، ناهيكم بأهميتها أن الزكاة لا تؤدى إلا في فقراء المسلمين، أن الصوم لا يجب إلا في الشهر المخصوص، أن الحج لا يؤدى إلا في المكان المخصوص، لكن الصلاة حريت عن القيد والخصوص، وجعلت لها الأرض كلها مسجدا برا وبحرا سرا وسريا. ناهيكم بأهميتها أن المكان الذي تؤدى فيه الفريضة من الصلاة تنور بها وتشرف، وهو بقعة منورة، وهو بقعة مشرفة، وهو بقعة مكرمة. يا أيها الناس، من أمره بناه فله كذا وكذا فضائل، فكيف من أدها بنفسها؟ من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، خير البكاء مساجدها وشر البكاء أسواقها. إنما يأمر من آمن بالله واليوم الآخر، إنما يأمر من آمن بالله واليوم الآخر، ولا ظالم أكبر من منعها وخربها. فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه في خرابها. يا أيها الناس، انظرونا إلى هيئتها، إنها تحمل في طياتها معاني العجيبة وحقائق عميقة. أما عرفت حقيقة قيامها؟ إنه يدرب النفس والأعضاء الظاهرة تدريبا إنسانيا، فيحث على ترك الشهوات القلبية، فيحث على غض البصر عن الفحشاء والمنكر. يا أيها المستمعون، ويقيد بالأحكام الإلهية في الحياة كلها، خلوة وجلوة، سرا وجهرا، انفرادا واجتماعا. أما عرفت حقيقة ركوعها وسجودها؟ إنه يذكر الإنسان في كل وقت إنك خلقت من هذا التراب الذي تراه والذي تلو عليه أسوة الكريمة من الأعضاء، وكيف تكبر وتجبر. يا أيها الناس، وأنت من هذا الدين، وأنت من الصلصال، ومنها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، فتدبروا سجودها وقعودها. يا أيها المستمعون، عزوا عليها بالنوادس ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا خسران لظيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.